شانشيلي آية كارتا لغريا أي شيء طلع طار من يسيس كذي شو مني تحتلم سيدي كوكو تيجي الدار تيوانا يا الله خير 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 يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله ودوي منا ابو بڑے بيب دا قدر تھا جمع شو شکل مڑے يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير भाई 2 मिनट भाई 1 मिनट भाई يا الله خير يا الله يا الله يا الله يا الله ارجع اسبب بيبوي مركو منم بيبوي مركو من يا يا الله يا الله يا الله يا الله وشكاله خير